السلام عليكم البنات، سلام الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في صحه جيده وفي احسن الاحوال. مبروك عباشركم البنات، باش ما تمناو ان شاء الله بالصحيحه والسلامه والرزيق ان شاء الله، ويدخل عليكم رمضان ان شاء الله بداك الشيء اللي تتمناوه في قلبكم نتوما وليداتكم. هنا البنات بغيت نشارك معكم ليلة قبل رمضان هكا وجدت السحور، كنت خارجة البنات، عاد جيت دابا هنا راني عاد جيت من الزنقة، صافي دخلت ديريكت. كان خصني نوجد السحور، وكان خصني نوجد لوليداتي الغدا ديالهم لأنهم غادي يبقاو كيتغداو في المدرسة. وصافي دزت هكا خديت غير شي سخرة كانت خاصاني، وجاب لي هنايا الزوج ديالي الدجاج البلدي، غسلته حتى هو مزيان البنات بالحامض وبالملحة، وخليته واحد شوية رقد. وعاد صافي دزت سقطرته مزيان خليته حتى نشف. صافي دابا غادي نديرو في بلاستيكات وغادي نديرو في المجمد. نتوما عارفين دابا الدجاج البلدي ما غاديش هكا نستعملوه، كنديرو انا كنخليه هكا غير مدغوصه وداكشي غير رفيسه هكا. صافي وجاب لي جوج فراج، قلت انا غسلتهم وقاديتهم، قلت هكا غنديرهم في المجمد وغادي نخليهم حتى نحتاجهم هكا ان شاء الله. الا احتاجيتهم راني غادي نجبدهم، ما احتاجيتهمش راهم خلاص في المجمد. صافي وغادي ندوز باش نوجد معكم. خلاص ما غاديش نشارك معكم البنات الطاجين. هكا درت لهم شويه ديال هكا اللحمه بالبرقوق، ما شاركتهاش معكم البنات لانني سبق لي وشاركتها معكم في القناه. صافي وكنت مزروبه البنات، جيت عرفتو جيت هكا مضغوطه، جيت شويه معطله من الزنقه. وعاد نتوما عارفين ملي كنجيبو السخره عاد خصكم تستفوا هكا، استفت الصخره ديالي. عاد غسلت كيف ما قلت لكم الدجاج، قاديته درتو في المجمد. صافي جمعت الكوزينه لان عرفت ان غادي يصبح رمضان. صافي نتوما عارفين رمضان خص الانسان هكا الكوزينه تصبح نقيقيه وتصبح مجموعه، ما تصبح لينا روينه. ايوا صافي كنت كيف ما قلت لكم كنت مضغوطه، ووليداتي خصني نوجد لهم هكا الغدا ديالهم، خصهم يديو لانهم غادي يبقاو هكا داروا ليهم من 9 حتى ل3 غادي يبقاو يتغداو في المدرسه. ايوا عاد قديت ليهم واحد هكا، درت لهم هكا غير بحال شكل ديال بانيني، بحال شكل ديال طاكوس. المهم انا غادي نشاركهم ان شاء الله معاكم. انا وليداتي البنات ما كيبغيو لياش هكا البانيني ولا طاكوس فيها الخضره. ايوا صافي درت ليهم ندير لهم فيها غير الفريت ولا والدجاج والفرomاج. صافي هادشي اللي غندير لهم فيها لان ما كيبغوش الخضره فيها، والنيت غادي يديوها معاهم للمدرسه، ما غنديروا لهمش فيها هكا مطيشه والبصله الحاجه اللي غادي تقدر تخسر لهم. صافي هنا البنات رانا دزت كنحط المريقه ديالي وجدتها كيف ما قلت لكم دغيا دغيا، ما هكا دغيا زربت عليها، غير دخلت من الزنقه صافي دغيا زربت عليها طيبتها عليها، ما شاركتهاش معاكم. صافي نصبت العشاء وداك الشيء وقديت لهم هكا غير درت لهم غير فلو هكا، ما درت لهم حتى شي تحليه ولا شي حاجه هكا اللي تاخذ لي الوقت. درت لهم دغيا غير فلو، ما درتلاش لا ضل حتى شي حاجه، غير هكا اول نهار وهذا المهم دي بانينا قضينا دغيا بداك الشيء اللي قسم الله. وصافي باش دابا راه كنحط لهم العشاء البنات باش غادي ندوز باش غادي نصاوب هكا البانيني لوليداتي، وغادي نشارك ان شاء الله معكم شنو غادي ندير فيها. راه ساهله البنات وكتجي زوينه كتجي زوينه. وبالنسبه للحم بالبرقوق بالنسبه للاخوات اللي عاد التحقوا بينا، كيف ما قلت لكم انا شاركت معكم الوصفه في القناه، ولكن بالنسبه للاخوات جداد ما فيها باس نعاود معاهم هكا بعجاله الوصفه. بالنسبه للحم بالبرقوق كناخذوا اللحم البنات، انا كنغسل اللحم كنسقطرو كنديرو في الطنجره ديالي، كنقطع عليه بصله وشويه ديال زيت المائده، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال القزبر والمعدنوس، غير شويه ديال القزبر والمعدنوس ماشي بزاف باش ما تجيناش المرقه خضراء. كنديرو الراس ديال المعلقه ديال القرفه. صافي وكنشحرو مزيان ديك المريقه ديالنا، ديك اللحيمه كنشحروها مزيان، من بعد صافي كنديرو عليها الماء هكا نمرقوها بالماء دافي، وكنسدو عليها الكوكوط. ما تكثروش الماء بزاف البنات، الماء هكا ملي كنكثروا الماء كيبسل لينا الماكله. غير شويه ديال الماء صافي وسدوا الكوكوط خليوها هكا شويه طيب على حسب اللحم ديالكم واش طيب ولا لا. صافي الا كان اللحم طيب راه دغيا غادي توجد ليكم. صافي وكتعسلوا البرقوق. بالنسبه للبرقوق كتغسلوه وكديروه يتسلق، ومن بعد ملي كيتسلق كيقرب يطيب كتزيدوا عليه شويه ديال المريقه تاخذوها من اللحيمه، كتزيدوا عليه شويه د القرفه، كتزيدوا عليه الماء زهر،
ومعلقه ديال العسل صافي، وكتعسلوه حتى هو مزيان. لا ما عندكمش البنات العسل ديروا معلقه ديال سنيده، عندكم العسل ديروا معلقه ديال العسل، كيبقى لكم الاختيار. صافي وكتعسلوا البرقوق وكتزينوا به الطبق ديالكم. كتقدروا ممكن تسلقوا البيض وديروا اللوز، مهم كيبقى لكم تزيين الاختيار. المهم انا قلت لكم البرقوق يعني اللي هكا الحاجه اللي مزروبه دغيا دغيا. صافي البنات، ودابا غادي ندوز باش نشارك معكم بانيني. بالنسبه كيف ما قلت لكم، ما هي بانيني ما هو طاكوس، يعني درت لهم بحال الشكل ديال، المهم نقولوا بانيني وصافي. كناخد خديت البنات الدجاج، هانتوما كتشوفوا الصدر ديال الدجاج قطعته شرائح طويله. رانا وريتكم كيفاش بحال على هذا الشكل كيتقطع شرائح طويله. كناخدو مقيله كنديرو فيها شويه ديال الزيت ديال المائده، وكنحطو ديك الدجاج اولا لا داند اللي بغيتو، ولا كفته، ولا كيبقى لكم الاختيار. انا درت هنا الدجاج وغندير له شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار وشويه ديال القزبر حبوب يابس وشويه ديال العطريه ديال الشاورما ديال الدجاج. صافي هادشي اللي غادي ندير فيها البنات، وغادي نبقى هكا كنشحرو حتى غادي تشحر لي الدجاج مزيان. من بعد ملي غادي تشحر لي الدجاج مزيان غادي نضيف له، نورمالمون خصني نضيف له البنات هكا، كنضيفوا له واحد ياغورت طبيعي حتى كيطيب الدجاج ويسالي. كنضيفوا له ياغورت طبيعي، ولكن انا البنات نسيت ما جبتوش معايا وما عنديش لا كريم ديال الطبخ ما بقاتليش، ما درت لهم حتى شي حاجه. صافي اكتفيت غير بالدجاج هكاك ما نشفتوش مزيان. صافي وكناخذوا الخبز ديال الطاكوس ديالنا اولا ديال البانيني، كندهنوه بشي صوص هكا. انا دهنته بديك صوص الجيريا، عندي لاصوص الجيريا حاره وعندي لاصوص الجيريا ما حراش، درت هكا ميكس بعض بيناتهم. صافي وكنحط هكا ديك الدجاج ديالي، ودرت من فوق منه شرائح ديال الفرomاج والفخيت، درت لهم هكا الفخيت وسط منه. صافي ودرتو في البانيني وجد صافي، وكيجي غزال يا البنات. والله الا وليداتي تبارك الله عجبهم وكلاوه. انا وليداتي الا درت لهم هكا في